أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا تعبدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. لكم دينكم ولي دين.